السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حبيباتي من جديد في القناة. مع دخول فصل الشتاء يكثروا بزاف الناس اللي عندهم نزلات البرد والسعال الديكي والكحة الجافة إلى آخره. يعني بزاف ناس يعانيوا من هذا الشيء. أنا اليوم جبت لكم زوج وصفات ساهلين بسيطين تقدر ديرهم أي سيدة في المنزل تاعها، ومكونات سهلة وبسيطة بإذن الله. يعني انايا عند دخول فصل الشتاء ما نستغناش على هادون زوج وصفات. كما تعرفوا في القناه تاعي انا نقدم لكم الوصفات اللي انايا مجربتهم ومضمونه وناجحه 100%. اليوم جبت لكم زوج وصفات، وصفه للناس اللي يعانيوا من الكحه الجافه، ووصفه الاخرى من الناس اللي يعانيوا من السعال الديكي. نعرفوا الفرق بين الكحه الجافه والسعال الديكي. يعني الكحه الجافه هي عبارة عن يعني الكحة، يعني المرض الذي لا يرتبط بوجود البلغم. أما يعني لا يرتبط بوجود البلغم. يعني نشرحها لكم أكثر. يعني أحيانا تحسوا بحرقان ودغدغة في الحلق. هذيك الدغدغة والحرقان يعني يكونوا بزاف مزعجين. غالبا ما يكون هذا الشخص يعني عنده التهاب في الحلق أو القصبة الهوائية، أو بعض المرات يكون استنشق مواد سامة مثلا كالدخان أو الغبار ولا مواد أخرى. يعني هذا النوع من الناس جبت لهم وصفة إن شاء الله وبإذن الله راح يلقاو الشفاء عليها. وصفة سهلة جدا جدا وفي متناول الجميع. هي كاس حليب كما راك تشوفي. أنا ما نشرحها نسيها قدامكم يعني، ولكن نشرحها شرح خفيف لتوضيح فقط. يعني جيبي برك تتكون هذه الوصفة من مكونين 2 فقط. يعني تجيبي كاس حليب وديريه فوق النار كي يوصل تقريبا لمرحلة الغليان. رايحة ديري فوقه 5 حبات قرنفل فقط، وتخليه مدة 5 دقائق وتطفي النار. تصفي هذاك الحليب طبيعة الحال وتشربيه. يعني يكون دافي، ما يكون طابخ، ما يكون بارد. اكيد يعني مرة 2 3 رايحة تتخلصي من كامل هذاك الحرقان والدغدغة والسعال، يعني الكحة الجافة هذيك اللي في الحلق. يعني وصفة رائعة، نتمنى تجربوها وتكتبوا لي تحت في التعليق. وصفة سهلة ماهلة، الحليب والقرنفل فقط، 2 مكونات. كما قلت نعاود نشرح لكم باختصار. كاس حليب عادي تغليه فوق النار. عندما يوصل قريب لمرحلة الغليان ديري فوقه هذا القرنفل كما راكم تشوفوا موضح في الصورة. 5 حبات فقط تاع القرنفل. خليه مدة 5 دقائق يغلي معاهم، وبعد تسكري عليه وتصفي هذاك الحليب وتشربيه. يعني يكون فاتر ماشي غالي ولا بارد. ان شاء الله تلقاو الشفاء على هاد الوصفة. ننتقلوا للوصفة الثانية وهي وصفة السعال الديكي. كاين ناس بزاف يعني عندهم يعني يعانيوا من السعال الديكي، يعني مثل مرضى الربو، ولا كاين ناس عندهم حساسية في الأنف والصدر إلى آخره، ولا انسداد في الرئة. يعني السعال هذاك كاين وين الناس ما يقدروش يرقدوا في الليل. والحاجة اللي نلاحظها أنه السعال هذاك في النهار يكون عادي، منين داك يسهل مي كيجي راح يرقد يعني يزيد عليه سعال بطريقة عجيبة. هذه إن شاء الله يعني رايحة تخلصكم من هذاك السعال. طبيعة الحال هذا سبب، هذايا كما نعرفوا تقلبات الجوية والتلوث الموجود في الهواء. كما نعرفوا ان شاء الله كتستعملوا هذه الوصفة يعني مجربة وناجحة 100% وبسيطة يعني نوعا ما. الوصفة اللي هي انا راح نجربها معكم. ليمونة، تقسمي ليمونة على 2 الناس. هذا اول حاجه ليمونه. ثانيا هدايا زنجبيل مرحي كما كتشوفوا. انا كنت رحيته زنجبيل، ولا تشريه عند العشاب ثاني تلقايه هكذا مرحي. وعسل الحر، هدايا العسل. الناس اللي ما عندهاش العسل الحر تقدر تستعمل عسل الشفاء تاني عادي. اول حاجه تبداي بها يعني تنحي ملعقه
من العسل. انايا يعني العسل تاعي شويه كاين في الثلاجه، يعني للتوضيح فقط. ملعقه صغيره كل يوم، ديري شويه قبل النوم. ملعقه ايضا ما تكتريش من الزنجبيل لانه كما نعرفوا حار نوعا ما يعني. وتعصري عليه نصف ليمونه كما كتشوفي، كما هو موضح في الصوره يعني. وتخلطي المزيج فقط يعني. هذه كما راكم تشوفوا ملعقه هذه تكفي يوميا قبل النوم فقط، ان شاء الله وتشوفوا الشفاء باذن الله. يعني انا هادو زوج وصفات ما يخطونيش في المنزل تاعي مع دخول موسم الشتاء. ان شاء الله تجربوهم وتكتبوا لي تحت في التعليقات. في نهايه الفيديو ما تنساوش تدعموني في القناه بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم بطبيعه الحال كل جديد. وما تنساوش ايضا تضغطوا على زر الاعجاب، واللي حاب وصفات اخرى يكتب لي في التعليق. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.